سلام سلام حبوباتي، مرحبا بكم في فيديو جديد، recette جديدة. اليوم جبت لكم وصفه تاع les madeleines، يجوا خفاف خفاف ريشه. توجدوهم هكا لولادكم كي يكونوا يقراو ولا. نروحوا directement لطريقه تحضير البنات. هنا عندي ها هما المكونات: 4 عظمات، 2 خميره الكاطو، vanille ولا l'arôme، ديروا الذوق اللي تحبوه نتوما، 2 مغارف كبار تاع confiture وكاس سكر. نحكم البنات نخلط 4 عظمات مع كاس سكر مع ال vanille و l'arôme، انا هنا درت تاع citron، ونضربهم مليح مع بعضها. كي يتخلطوا مليح البنات نزيد لهم 2 مغارف تاع ال confiture اللي كنت حطيته من المرة الاولى تاع مشماش. نخلطوا مليح. كي تخلط مليح هنا وتحذف لي المقطع البنات، زيدوا كاس زيت كامل وكاس حليب. من بعد ما يتخلط الزيت والحليب مليح نزيدوا الكاس الاول تاع الفارينه ونزيدوا 2 بايط خميره الكاطو، ومن بعد نزيد الكاس الثاني نخلط، ومن بعد نزيد نص كاسه البنات. تسمى هنا هذه الخلطة كل دارت لي 2 كيسان ونص. voilà نخلط هذوما، دوك نخلط يجوز 2 كيسان ونص فرينه. من بعد البنات تحكموا les moules تاع ال moule تاعكم تاع ال madeleine، تجيبوا هذوكم les كيسات تاع ال madeleine خاصين بال madeleine حتى هما، تحطوهم وتحطوا ما تعمروهمش يعني الفوق خلاص، خاطر ماهم راح يطلعوا، عمروهم في النص ولا تحت نص شوية parce que يطلعوا من بعد، عم فيهم 2 خميره تاع gâteau. voilà البنات ها هما قدامكم. من بعد ندخلهم ال four على 200 درجه شاعل من تحت. كي نشوفوهم شوية حماروا من تحت نشعلوا لهم الفوق باش يدوا اللون الاحمر. من بعد البنات التزيين يعني يبقى لكم اختياري. انا لهنا كاين اللي عمرتهم بال confiture، كاين اللي درت فيهم شوية زبيب عندي اكحل في الدار، واللي درت به بركة. نتوما ديروا واش تحبوا، تحبوا ديروا هذوكم دويرات تاع الشوكولا الصغار، تحبوا ديروا واش تحبوا نتوما ديروا. وعلى الاخر خلاه انا حكمت دهنت الوجه تاع ال madeleine بال confiture بعد ما طاب، وغطسته هكا شوية في noix de coco، وانتم ديروا كيما تحبوا. هذوما اللي درتهم بال confiture، ما تخافوش البنات ما يهبط لكم لتحت ما حتى حاجة، يجيكم يهبل. جربوه وذوق تشوفوا. ها هو البنات يقطع لكم 24 كعبه.